السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي متتبعي ومحبي قناة فتي حسان وفتي حسان. كيف أنتم وكيف هي الأحوال؟ توحشناكم الخوت، كي دايرين مع الصحة؟ الأحوال طيبة؟ كاين شي نشاط؟ بديتو توالفوا مع الحجر ومع كورونا؟ الله يحفظنا ويحفظكم أخوتي من كل مكروه. أتقدم بالشكر لكل الإخوان والأخوات اللي كيدعمونا وكيشجعونا واللي كيتابعوا القناة ديالنا، وكنرحب بالإخوان الجدد اللي انضافوا للقناة اليوم. كنقول لهم مرحبا بكم في قناتكم، قناة الأصدقاء، قناة فتي حسان تيرف. مرحبا بكم وسط خوتكم وخواتاتكم. نتحدثوا شويه على الكينتي ديال اليوم اللي كان في لافال. ربما لاحظتوا في التحليل شنو قلنا بالضبط على الخيل، وخصوصا 5 و12 و8 وكذلك 7 وكذلك 9. يعني كان عندنا الكينتي الحمد لله مكمول، واخا ما خلصش مزيان ديزوردر ديالو، دار تقريبا 900 درهم اولا 900 وشي حاجه، والبونيسكات دار كدا و80 درهم. يعني بنادم ما غاديش يخسر، خصوصا اللي داروا لاباز اكس وحده، وحتى اللي لعبوا 8 د الخير راه ما خاسرينش، لان فيها البونيسات، فيها ديزوردر فيها. والفيديو الثاني اللي حطينا لكم اليوم قبل الكورسة عطينا فيه لا ديرنيير مينيت هي 11 ديسكاليفيات، وعطيناكم 12 و5 جو بجوج بهم طويكرات. الخمسة دخل ب19 و 12 دخل ب28. يعني هما اللي هزو شويه الخلاص، هي 5 و12 هما اللي هزو شويه الخلاص، وداك الواحد ما جاش. يعني على العموم كانت الامور مزيانه، وما نكذبش عليكم، يعني انا فرحان بهذا الشيء اللي كندير واللي درت او ميم طون. يعني لحد الساعه من نهار بدينا والامور غادا مزيان الحمد لله. من مور رمضان كلشي غادي بخير ولله الحمد. وكنقول الاخوان والاخوات اللي كيستافدوا بالصحه والراحه. بون غادي ننتقلوا ان شاء الله للكينتي ديالنا ديال غدا، لو سامدي 35 20 اللي غادي يكون في كليرو فونتين دو دوفيل. لا ريونيون 1 كورس 4 غيكون في ليهي تحت تحنقيز 3600 متر. سايز بارطون كورد ادروات. ديبار غادي يكون مع الوحده وربع التوقيت ديالنا. غنبداو التحليل ديالنا ان شاء الله، غادي ندوزو ديريكتومون لو نيميرو 3. هاد الكورسه هادي كامله فيميلات ديال 4 و 5، يعني كورس ديال لي فيميل. دونك غادي ننتقلوا للتحليل ديالنا كما قلت، وغادي نمشيو للرقم 3 لو نيميرو 3. عندها 5 ديال السنوات ريغوليير. عندها يعني اون بون ريوسيت في هاد التيران هذا، كتجري فيه مزيان. عندها واحد لا فالور اللي هي مزيانه كتحملها ديال 59 لا فالور هانديكاب. عندها ان بوا اللي كتحملو كذلك
رغم انها جات في لو دي طابلو. دونك غادي نحتفظوا بها وغادي نحطوها ان شاء الله في لا سيليكسيون ديالنا. نتمنوا انها تكون بارمي لي 5 ان شاء الله. غادي نمشيو ديريكتومون لان نوتر اون اوتر كونكورونت اللي هي الرقم 4، حتى هي عندها 5 سنوات. ديجا عندها يعني نجحات في هاد لو شون دو كورس، حتى هي ديجا ريوسي في هاد لو شون دو كورس ومزيانه في هاد لا ديستانس ديال 2600. لا فالور ديالها بقات ستابل، ما فيها حتى شي تغيير، عندها ان بون جوك. نتمناو، ولكن غادي نديروها بارمي لي سيربريز ان شاء الله. نتمناو انها تكون هي الطويكار ديال الكورسه. غادي ندوزو ديريكتومون اون اوتر كونكورونت اللي هي الرقم 6، عندها حتى هي 5 سنوات. هادي ستين براف جيمون، يعني قويه معقوله، دي غورديه كتعرف ديبروي. ما عمرها دارت هاد التيران هذا، اول مره غادا ديرو، ولكن دايره لا ديستونس في دي زوتر بوديوم. عندها لا فالور ديالها زوينه، لا فالور هونديكاب، كدير كاع لي تيران. نتمناو انها تكون في لا ريفيو، غادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ندوزو اون اوتر كونكورونت اللي هي رقم 8، حتى هي عندها 5 ديال السنوات. طري ريغوليير، يعني معقوله مزيان. 2/2 سور سو تراسي في التيران هذا، يعني جرات 2 ديال الكورسات في التيران في هذه المسافه، جابتهم بجوج بهم. نتمناو انهم يوليو عندها 3/3 تجينا في هاد الكينتي ديال غدا، وغادي نحطوها بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. ونتمناو كما قلت لكم البارح على لو 5، قلت لكم نتمناو انه يكون في لا كومبينيزون غانيونط بلاصي، وفعلا جا دوزيام، هو اللي هرس تيرسي، جا دوزيام بديك 19. كذلك الويتي ان شاء الله نتمناو انها تكون في الجيميلي غانيون و بلاصي. دونك غادي نحتفظوا بها في لا سيليكسيون ديالنا. غادي نمشيو ل اون اوتر كونكورونت اللي هي الرقم 9. هاد الرقم 9 عندها حتى هي 5 سنوات، كدير لي سبيسياليتي بجوج لي هي والبلا. دارت هاد التيران هذا 2 د المرات في نفس المسافة، مرة كانت ومرة ما تبلاصاتش. ناقصين ليها كيلونس في لا فالور هانديكاب. دونك غادي نحتفظوا بها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بيل سوربريز. اتونسيون ا سو 9. غادي ندوزو ديريكتومون للرقم 13، عندها هاد العودة 5 ديال السنوات، لو نيميرو 13. لا ميوزيك ديالها ماشي ستابل، يعني ادون دو سي، بحال السنان ديال المنشار كما كنقولوا دائما، بحال لي دودان. المشكل هو انها اكسبيريمونتي، عندها تجربه مزيان، جرات بزاف، واخا عندها 5 سنين عطات لاطاك، كدير كاع لي ديستونس وكاع لي سول كاع لي تيران، ما عندهاش مشكل لا باللور لا طريلور لا بون سوب لا سوب لا طري سوب لا، المهم كدير كاع لي كاتيجوري.
لا فالور ديالها مقبولة اللي عطيها الهانديكابور، جات اون با دو طابلو، دونك بوركوا با بور اون بلاص. دونك غادي نحتفظوا بها في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ندوزو لأون اوتر كونكيرونت اللي هي الرقم 14، حتى هي عندها 5 سنوات. هاد العودة جديدة، يلا عام هذا باش بدات، قطرية واخا عندها 5 سنين بدات معطلة. ريغوليير على العموم، معقولة على العموم في لا ميوزيك ديالها. عندها اون فالور اكسبتابل اللي عطيها الهانديكابور، يعني فالور تاهي مقبولة عندها تقدر تحملها. غادي يكون عندها لو بروميي هانديكاب ديالها، لو بروميي كينتي ديالها. جات اون با دو طابلو. لونطرينور ديالها واعر، جايب 2 الخيل، جايبها هي و10. دونك غادي نغامرو بها وغادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، و اون سي جامي. دونك الى هنا خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا، رغم ان كاين كما كنقول لكم دائما كاينين غادي دي زوتر شوفو اللي ما هضرناش عليهم وغادي تشوفوهم معنا. واحد دخل في لا سيليكسيون وواحد غادي يكون بارمي لي سيربريز، دابا نشوفوهم وهما اللي غادي ننتقلوا ليهم دابا ان شاء الله. قبل ما ندوزو ليهم نشوفو لا بواط نوار ديال البارح و لا سيليكسيون ديالنا. لا بواط نوار ديال البارح عطاتنا 8 7 1 6، عطاتنا 2، عطاتنا 8 و 7. لا سيليكسيون ديالنا راه 7 و 8، راه 5، راه 12، راه 9. كيف ما العادة هادي لا ريفي ديالنا 7 5 8 9 12. ديزوردر دار تقريبا ما بين 900 و 1000، بونيس كدار كدا و 80 درهم. دونك غادي ندوزو ان شاء الله الكينتي ديال لو 35 2020. لا سيليكسيون ديالنا غتكون هي 8 9 14 6 3 2 13 اي 15. الكنز ما هضرناش عليه في التحليل، مي ها هو في لا سيليكسيون ديالنا. نتمناو ما يخدلناش ويكون بارمي لي 5، علاش لا. اعيد لا سيليكسيون ديالنا هي بالنسبه للكينتي غدا هي 8 9 14 6 3 2 13 و 15. اعيد 8 9 14 6 3 2 13 و 15. بالنسبة لا سيربريز ديالنا او المفاجأة هي 4 و 16. 16 ما هضرناش لكم عليه في التحليل، مي حطيناه في لي سيربريز مع جا اون باطو طابلو وعندو ان بون جوك لي هو شميلدن. نتمناو بوركوا با سي جامي. دونك لا سيربريز او المفاجأة ديالنا غتكون هي 4 16 4 16 4 و 16. غادي نمشيو اخواني للعلبة السوداء ديال قناة فتيح حسان لابواط نوار دو لاشين فتيح حسان تيرف اللي هي 8 2 6 اي 3. أعيد 8 2 6 و 3. أرقام العلبة السوداء لقناة فتيح حسان تيرف هي 8 2 6 3 8 2 6 3. إخواني أخواتي كنتمنى لكم التيسير والتوفيق والرباح إن شاء الله. ما تنساوش اخوتي ديروا لا ديفيزيون، تشاركوا الفيديو مع الاخوان ديالكم والاصدقاء، ولي لايك دعمونا بلي لايك، دعمونا بلي لايك. الله يجازيكم بخير. واللي اول مره كيشوف القناه ديالنا يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. وكنقولوا لهم مرحبا بكم مع اخوتكم في قناه الاصدقاء، قناه فتيح حسان تيرف.
وغدا ان شاء الله نحاولوا نديروا شي فيديو صغير كالعاده لا ديرنيير مينيت، ولا كاين شي مستجدات في الكورسه او شي معلومات جديده نعطيوها لكم واخا في 2 مينوت او لا كالعاده. دونك خوتي خواتاتي تصبحوا على خير، والله يسر والله يجيبها سمينه، وما تغرقوش في اللعب، وبنادم يحاول يختار من هاد الشيء هذا اللي كنعطيوكم ومن التحليل اللي كتصنتوا ليه، ويتصنت بنادم التحليل مزيان ويعرف شنو كنقولوا، يدير اون باز ويتكل على الله، والله يجيب التيسير والله يجيبها سمينه. ودعوتكم كالعاده لاخوكم فتحي حسن. وبالنسبه للباب ديال لي زابونمون راه باقي مفتوح، مرحبا، واللي بغانا يطلب منا بار ميساج ديك الساعه نقول له كيفاش نتواصلوا معاه. دونك الى هنا، تبارك الله عليكم، ساعتكم سعيده، والسلام عليكم ورحمه الله.